بلاد يقدم لكم شباح الميدة. بلاد، حياتك بطعم آخر. مساء الخير عليكم ومرحبا بكم معنا. اليوم normalement عندنا salade. لا لا خويا. كميات اليوم. كميات يا c'est des verrines خويا، c'est des amuse-bouches. Alors عندنا des verrines تاع fermier، هادو les verrines de fermier. Oui fermier. Oui. Alors خويا ب la galantine toujours. Alors خويا عندنا fromage blanc. لا لا، هذا شغل جبن. الجبن. Fromage frais. Voilà خويا نزيدو لها. شوف خويا كي تحط التبسي عطية عندي يا خويا ما كاش مشكل. نزيدو لها poivron. Poivron rouge. فلفل احمر. فلفل احمر حلو. حلو هذه وكاين دوكا وقتو. Voilà نزيدو نعناع. نعناع مفتت يابس. Ciselé. لا لا frais خويا. Frais هذا. كيف frais مقطع. Voilà وشنو هذه؟ وهذايا الخيار. خيار عباك انت تقطعهم حتى تلف لك. وشنو هذا؟ Voilà خويا والزيت. وزيت زيتون bien sûr. نزيدو لها شوية فلفل الكحل خويا. ملح ما كان لا خاش الاخر déjà مالح. فرماج خويا خلط، انا ما بدنا نقطعها. روح خويا العزيز. تسمى حاجة خفيفة. حاجة خفيفة. كي يجوك ضياف ولا الاخر تقدر دير لهم حاجة باش تصبرهم شوية. كيفاه؟ كي يجوك ضياف تقدر تصبرهم تم تم. ولا صبروا اخويا ولا صبروا صبروا. يلا اخي قطعهم des petits cubes. وهذا باش يكون على بالك حكيم، هذا شيدار. هذا شيدار مخلي. تسمى شيدار باش نعاودو نفهموهم. شيدار يتحط في المقله، والمقله تكون سخونة ما فيها لا زيت لا والو. Voilà خاطر هو déjà يطلق الزيت تاعو، يكون مرابي ويطلق الزيت تاعو وتقعد كيما راهي تقطعها. Voilà و décorer بها ولا تكون كاسيها. قطعنا. Voilà نبداو نعمرو في les verrines. صحيح. Alors les verrines هادوما يتباعوا ولا كاين اللي يحب يديرهم في كيسان صغار كيما تاع اتاي ولا. روح تشوف. Voilà خويا نبداو نعمرو هكذا يا خويا بالوحدة. نحكمو la galantine تاعنا نديروها من الفوق، نزيدو tomate olivettes ومن بعد نكملو. شوف دقيقة خويا. علاش؟ معليش خويا نعاودو نذكروكم واش لازمنا لهاد الكيفية. Les verrines تاعنا راهم واجدين اخويا. بعد ما درت هذيك l'appareil تحتاني وزدنا la mortadelle من الفوق، tomate olivettes و cheddar. طوماطيش هذه تباع خويا صغيرة. تباع نعم. والشيدار Voilà درناه من الفوق. الله يحفظك خويا. الله يسلمك خويا. الله يسلمك. اذا حابين تعاودوا تشوفوا les émissions تاعنا ولا لا تراسلونا، ما عليكم غير تزورونا على الموقع تاعنا اللي هو www.blat.net. نتلاقاو في الحصة الجاية ان شاء الله ونقول لكم سلام. بلات قدم لكم شباح الميدة. بلات، حياتك بطعم آخر.